في عام 2014 كانت الجزائر على بعد دقائق قليلة فقط من جر ألمانيا إلى ركلات الترجيح. ألمانيا نفسها التي ستصبح بعد ذلك بطلة العالم. لكن المفاجأة أن الخوارزميات لا تتذكر تلك المباراة باعتبارها إنجازا تاريخيا فقط، بل باعتبارها سؤالا لم تتم الإجابة عنه حتى اليوم. ماذا حدث للجزائر بعد ذلك؟ كيف انتقلت من منتخب أرعب أبطال العالم إلى منتخب يحاول اليوم إثبات أنه ما زال بين الكبار؟ لكن الحقيقة أن معظم الجماهير تنظر إلى الجزائر بعين الذكريات، أما الذكاء الاصطناعي فينظر إليها بعين مختلفة تماما، عين لا ترى أمجاد الماضي ولا تسمع هتافات الجماهير ولا تهتم بالأسماء الكبيرة، بل ترى شيئا واحدا فقط: هل الجزائر قوية اليوم أم أننا ما زلنا نعيش على إرث الأمس؟ وهنا تبدأ القصة الحقيقية، لأن كأس العالم 2026 قد لا يكون مجرد بطولة جديدة للجزائر، بل قد يكون اختبارا لهويتها الكروية كلها. هل ما زالت الجزائر من الكبار أم أن كرة القدم لا تعترف إلا بما يحدث الآن؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بكم في قناة سوبر اي اي ترندز وحلقة جديدة من سلسلة اي اي سبورتس. أنا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكية، ومع استمرار رحلتنا داخل كأس العالم 2026 نواصل تحليل المنتخبات العربية بعيون مختلفة، بعين البيانات والخوارزميات والذكاء الاصطناعي. بدأنا مع مصر ثم السعودية ثم العراق، واليوم نفتح واحدا من أكثر الملفات إثارة في الكرة العربية، ملف المنتخب الجزائري. منتخب يمتلك تاريخا كبيرا وجماهير استثنائية وذكريات لا تنسى. لكن السؤال الذي نحاول الإجابة عنه اليوم ليس من هو أفضل لاعب، وليس كم عدد البطولات، وليس حتى من سيفوز بالمباراة القادمة. السؤال الأكبر من ذلك: هل ما زالت الجزائر من الكبار؟ كيف تراها الجماهير وكيف تراها الخوارزميات؟ هل ما زال المنتخب الجزائري ضمن النخبة العربية والإفريقية، أم أن مكانة الكبار يجب أن تثبت من جديد في كل جيل؟ لكن قبل أن ننظر إلى المستقبل علينا أن نعود أولا إلى الماضي، لأن فهم مكانة الجزائر اليوم يبدأ من فهم كيف وصلت إلى هذه المكانة أصلا. هناك منتخبات تصنع نتائج وهناك منتخبات تصنع ذكريات، لكن هناك منتخبات قليلة جدا تصنع هوية كاملة، والجزائر واحدة من تلك المنتخبات. عندما يذكر اسم الجزائر في كأس العالم فإن التاريخ لا يبدأ من 2026 ولا من 2014، بل يعود إلى ما هو أبعد من ذلك، إلى عام 1982، إلى واحدة من أشهر القصص في تاريخ كأس العالم: منتخب عربي وأفريقي يهزم ألمانيا الغربية في وقت كان فيه كثيرون يعتقدون أن ذلك مستحيل، لكن الجزائر فعلتها، ومع ذلك لم تتأهل، ليس بسبب ما حدث داخل الملعب بل بسبب ما حدث خارجه في المباراة الشهيرة التي عرفت لاحقا باسم فضيحة خيخون. وهنا بدأت أول أسطورة جزائرية في المونديال. لكن السؤال: هل تصنع الأساطير مكانة دائمة أم أن المكانة تحتاج إلى تجديد مستمر؟ ثم جاءت 2014، وهنا عاشت الجزائر واحدة من أعظم لحظاتها الكروية، تجاوزت دور المجموعات ووصلت إلى دور ال16 ووقفت أمام ألمانيا، ولم تكن مجرد مشاركة مشرفة بل كانت مواجهة جعلت العالم يعيد النظر في الكرة الجزائرية بل في الكرة العربية كلها. لكن المفاجأة أن الخوارزميات لا تنظر إلى تلك المباريات باعتبارها بطولة مستقلة، بل باعتبارها مؤشرا على مستوى المنافسة الحقيقي، مؤشرا على القدرة على الوقوف أمام الكبار، ومؤشرا على إمكانية تكرار الإنجاز. ثم جاء عام 2019 وجاء معه لقب كأس أفريقيا، لقب أعاد الجزائر إلى القمة القارية وجعل كثيرين يعتقدون أن جيلا ذهبيا جديدا قد ولد. لكن هنا تظهر المعضلة: إذا كانت الجزائر امتلكت كل هذه اللحظات الكبرى فلماذا لا يزال السؤال مطروحا؟ لماذا لا يزال كثيرون يتساءلون: هل ما زالت الجزائر من الكبار؟ الحقيقة أن كرة القدم لا تمنح مكانة دائمة لأحد، وهنا
تبدأ الخوارزميات في طرح سؤال مختلف تماما، ليس ماذا حققت الجزائر، بل ماذا بقى من الجزائر التي حققت كل ذلك؟ من جيل 2014 إلى جيل 2026 الجمهور يحب المقارنات، هذه طبيعة كرة القدم، كل جيل يقارن نفسه بالجيل الذي سبقه. لكن الخوارزميات تنظر إلى الأمر بطريقة مختلفة، هي لا تقارن الأسماء فقط بل تقارن البنية الكاملة. عندما تنظر إلى جيل 2014 ترى مجموعة امتلكت خبرة أوروبية كبيرة وانضباطا تكتيكيا واضحا وشخصيات قوية في المباريات الكبرى. لكن عندما تنظر إلى جيل 2026 ماذا ترى؟ هل ترى نسخة مطابقة أم ترى منتخبا مختلفا تماما؟ الحقيقة أن بعض الأشياء تغيرت لكن بعض الأشياء الأخرى بقيت. ما زالت الجزائر تملك قاعدة لاعبين نشأت في بيئات كروية متنوعة، وما زالت تمتلك مزيجا فريدا بين المهارة الفردية والانضباط الجماعي. لكن هنا تظهر مفارقة مثيرة، الجماهير أحيانا تبحث عن جيل جديد يشبه الجيل القديم، أما الخوارزميات فتبحث عن جيل يستطيع صناعة هويته الخاصة. لأن المشكلة ليست في أن تكون مختلفا، المشكلة في أن تكون أقل جودة. وهنا يبدأ السؤال الأخطر، هل الجيل الحالي قادر على صناعة قصة خاصة به أم أنه سيظل يقارن دائما بإنجازات من سبقوه؟ لكن قبل أن نحاول الإجابة علينا أولا أن نفهم كيف ترى الخوارزميات المنتخب الجزائري أصلا، لأن الصورة التي تراها البيانات قد تكون مختلفة تماما عن الصورة التي يراها الجمهور. ماذا ترى الخوارزميات في الجزائر؟ عندما ينظر المشجع العادي إلى الجزائر يرى محارب الصحراء ويرى الجماهير ويرى التاريخ ويرى أسماء لامعة مرت على المنتخب عبر سنوات. لكن الذكاء الاصطناعي لا يرى أي من ذلك في البداية. الخوارزميات تبدأ من مكان آخر، تبدأ من الأنماط، من المؤشرات ومن التفاصيل التي تمر أحيانا دون أن يلاحظها أحد، وعندما تفعل ذلك تكتشف شيئا مثيرا للاهتمام. الجزائر ليست مجرد منتخب يعتمد على المهارات الفردية، وليست مجرد منتخب يعتمد على الحماس، بل تمتلك مزيجا نادرا من عناصر تجعلها دائما فريقا صعب القراءة. لكن ماذا ترى الخوارزميات تحديدا في منتخب الجزائر؟ الخوارزميات ترى أولا شيئا مهما جدا، المرونة. الجزائر عبر السنوات لم تكن فريقا يعتمد على طريقة لعب واحدة فقط، بل كانت قادرة على التكيف. وفي كرة القدم الحديثة هذه ميزة ضخمة، لأن البطولات الكبرى لا يفوز بها دائما الفريق الأقوى، بل الفريق الأكثر قدرة على التكيف مع الظروف المختلفة. ثم ترى الخوارزميات عنصرا آخر، الخبرة الدولية. عدد كبير من اللاعبين الجزائريين اعتادوا اللعب في بيئات تنافسية مرتفعة، وهذا يمنح المنتخب قدرة أكبر على التعامل مع الضغوط. لكن المفاجأة أن البيانات ترى أيضا بعض علامات الاستفهام. الجمهور يرى أسماء، أما الخوارزميات فترى أعمارا وترى منحنيات وترى مراحل انتقال بين جيل وآخر. وهنا تبدأ الأسئلة الصعبة، هل الجزائر في مرحلة الاستقرار أم في مرحلة انتقال؟ هل الجيل الجديد جاهز لتحمل المسؤولية أم أن المنتخب لا يزال يعتمد على إرث الجيل السابق؟ وهنا تظهر الفجوة الكبرى. الجماهير تنظر إلى المنتخب بعاطفة، أما الخوارزميات فتنظر إليه كمنظومة متحركة تتغير باستمرار. لكن السؤال الأخطر، كيف ترى الخوارزميات الفارق بين الجزائر والمنتخبات الكبرى فعلا؟ لماذا تصبح بعض المنتخبات أسيرة ماضيها؟ هناك مشكلة لا تتحدث عنها الجماهير كثيرا، لكن الخوارزميات تلاحظها بسرعة. بعض المنتخبات تنجح إلى درجة أن نجاحها يتحول إلى عبء. كيف يحدث ذلك؟ لأن كل جيل جديد يبدأ رحلته تحت ظل الجيل السابق. كل مباراة تقارن بمباراة قديمة، وكل لاعب يقارن بلاعب سابق، وكل منتخب يقارن بنسخة تاريخية. وهنا تبدأ المشكلة، هل تساعد هذه المقارنات على التطور أم تمنعه؟ عندما يتحدث الجمهور عن الجزائر يعود كثيرا إلى 1982 وإلى 2014 وإلى 2019، وهذا طبيعي. لكن ماذا يحدث
إذا أصبح الماضي هو المعيار الوحيد؟ ماذا يحدث إذا رفضت الجماهير رؤية أي نجاح لا يشبه نجاح الأمس؟ الخوارزميات ترى أن هذا أحد أخطر التحديات النفسية في كرة القدم، لأن الفرق الكبيرة لا تعيش على تاريخها بل تبني تاريخا جديدا باستمرار. وهنا يظهر سؤال محوري: هل تحاول الجزائر استعادة نسخة قديمة من نفسها أم تحاول صناعة نسخة جديدة؟ وهل القوة الحقيقية تأتي من تكرار الماضي أم من القدرة على إعادة اختراع الذات؟ لكن مهما كانت الإجابة فإن أي مشروع كروي يحتاج دائما إلى رمز، إلى قائد، إلى لاعب تختصر الجماهير من خلاله قصة كاملة. وهنا نصل إلى اسم يعرفه الجميع: رياض محرز. هناك لاعبون يسجلون أهدافا وهناك لاعبون يصنعون لحظات، لكن هناك فئة ثالثة أكثر ندرة، لاعبون يتحولون إلى رمز لجيل كامل، ورياض محرز ينتمي إلى هذه الفئة. عندما يذكر اسم الجزائر في العقد الأخير يظهر اسم محرز فورا، ليس فقط بسبب أهدافه ولا بسبب بطولاته، بل لأنه أصبح جزءا من الهوية الكروية الحديثة للمنتخب. لكن هنا يظهر السؤال الذي يطرحه الذكاء الاصطناعي: هل ما زال محرز مفتاح الجزائر أم أن المنتخب يحتاج إلى توزيع الأدوار بشكل مختلف؟ الجماهير غالبا تنظر إلى اللاعب من خلال لحظاته الكبيرة: هدف حاسم، تمريرة حاسمة، لقب مهم. أما الخوارزميات فتنظر بطريقة أكثر تعقيدا، تنظر إلى التأثير الكامل: كيف يتحرك اللاعب، كيف يخلق المساحات، كيف يجبر المنافس على تعديل تمركزه، وكيف يرفع مستوى زملائه. وهنا تظهر حقيقة مثيرة: اللاعب الكبير لا يصنع الفارق فقط عندما يلمس الكرة، بل أحيانا عندما لا يلمسها، لأن وجوده نفسه يغير شكل المباراة. لكن في المقابل ترى الخوارزميات سؤالا آخر: هل يمكن لمنتخب يطمح للمنافسة أن يعتمد على لاعب واحد فقط؟ الإجابة غالبا لا. ولهذا فإن أهمية محرز الحقيقية ليست في أن يحمل المنتخب وحده، بل في أن يساعد جيلا جديدا على النمو، أن يتحول من نجم مشروع إلى قائد مشروع. وهنا يبدأ الحديث عن المستقبل، عن القائد وحده، لأن القائد وحده لا يكفي، والموهبة وحدها لا تكفي، وفي النهاية كل شيء سيحدد داخل المجموعة. وهنا تبدأ الحسابات الحقيقية، المجموعة التي ستختبر الحقيقة. في كل كأس عالم هناك صورة إعلامية وهناك صورة رقمية. الصورة الإعلامية تتحدث عن الأسماء وعن التاريخ وعن الشهرة، أما الصورة الرقمية فتتحدث عن الاحتمالات وعن التفاصيل وعن النقاط التي لا يراها كثيرون. وهنا تصبح المجموعة أكثر من مجرد قرعة، تصبح اختبارا للحقيقة: هل الجزائر قوية فعلا أم أن صورتها أكبر من مستواها الحالي؟ لكن المفاجأة أن الخوارزميات لا تنظر إلى أقوى خصم أولا، بل تنظر إلى المباريات التي تصنع الفارق، المباريات التي تمنح الثقة، المباريات التي تغير شكل الحسابات، والمباريات التي تجعل الضغط ينتقل من فريق إلى آخر. وفي البطولات القصيرة قد تكون هذه التفاصيل أهم من الفوارق الفنية نفسها. كم منتخبا بدأ البطولة مرشحا ثم خرج مبكرا، وكم منتخبا دخل دون ضجيج ثم تحول إلى قصة البطولة. لهذا ترى الخوارزميات أن السؤال ليس هل الجزائر تستطيع الفوز على الكبار، بل هل تستطيع إدارة رحلتها داخل البطولة بذكاء؟ لكن إذا كانت المجموعة اختبارا للحقيقة فأين تكمن فرصة الجزائر الحقيقية؟ معظم الجماهير تبدأ من الحلم وهذا مفهوم، لكن البيانات تبدأ من الاحتمال، والفرق بين الاثنين كبير جدا. الخوارزميات لا تقول الجزائر ستتأهل أو لن تتأهل، بل تقول ما السيناريوهات الأكثر احتمالا وأين تكمن نقاط القوة الحقيقية. وهنا تظهر أهم مزايا الجزائر: الخبرة، ليس فقط خبرة اللاعبين بل خبرة المنتخب كمؤسسة كروية. منتخب يعرف معنى اللعب في البطولات الكبرى، ويعرف معنى الضغط، ويعرف معنى التعامل مع التوقعات العالية. لكن هذه ليست الميزة الوحيدة، هناك أيضا عامل التوازن، التوازن بين المهارة والانضباط، بين الفردية والجماعية،
بين الجرأة والحذر، وهذه العناصر تجعل أي منتخب أكثر قدرة على المنافسة. لكن المفاجأة أن الخوارزميات ترى أن فرصة الجزائر لا تبدأ من أفضل مباراة، بل من أكثر مباراة يمكن السيطرة عليها، لأن التأهل لا يحدث في لحظة واحدة، بل في سلسلة من القرارات الصغيرة: قرار صحيح، تمركز صحيح، ورد فعل صحيح، وتفصيلة صغيرة قد تغير بطولة كاملة. لكن إذا كانت الفرصة موجودة، فما هو الخطر الأكبر الذي قد يهدد محاربي الصحراء؟ عندما تسأل الجماهير عن أكبر خطر يهدد الجزائر، سيبدأون كثيرا بالحديث عن المنافسين، عن قوة المجموعات، عن المنتخبات الكبرى، وعن الفوارق الفنية. لكن المفاجأة أن الخوارزميات ترى خطرا مختلفا تماما، خطرا لا يرتدي قميص أي منتخب ولا يدخل أرض الملعب أصلا، خطر اسمه الماضي. نعم، الماضي نفسه، لأن الجزائر تمتلك واحدة من أغنى الذاكرات الكروية عربيا وأفريقيا، لحظات صنعت فخرا حقيقيا. لكن هنا تظهر المفارقة: الإنجازات التي تصنع المجد قد تصنع أيضا ضغطا هائلا. كيف؟ لأن كل جيل جديد يجد نفسه مطالبا بإعادة إنتاج ما حدث، وكل لاعب جديد يجد نفسه مطالبا بمقارنة لا تنتهي، وكل مدرب جديد يدخل تحت ظل ذكريات ضخمة. وهنا تبدأ المشكلة: هل تلعب لتصنع تاريخك أم تلعب حتى لا تتهم بأنك أقل من السابقين؟ الخوارزميات ترى أن هذا النوع من الضغوط قد يكون أخطر من أي خصم، لأن المنافس الخارجي يمكن دراسته ويمكن الاستعداد له، لكن ضغط التوقعات يصعب قياسه ويصعب التحكم فيه ويصعب أحيانا حتى ملاحظته. ولهذا ترى البيانات أن أحد أهم مفاتيح نجاح الجزائر هو التحرر من المقارنة المستمرة، ليس نسيان الماضي، بل احترامه دون العيش داخله. فالأجيال الكبرى لا تتكرر، لكن يمكن أن تلهم أجيالا جديدة. وهنا نصل إلى السؤال الذي قد يحقق مستقبل المنتخب بالكامل: ماذا لو نجحت الجزائر فعلا؟ وماذا لو استعادت مكانتها بين الكبار؟ 3 سيناريوهات لمستقبل الجزائر. عندما تحاول الخوارزميات قراءة مستقبل أي منتخب، فهي لا تبحث عن إجابة واحدة، بل تبني مجموعة من السيناريوهات، لأن كرة القدم أكثر تعقيدا من أن تختزل في توقع واحد. وهنا تظهر 3 مسارات رئيسية. السيناريو الأول: سيناريو العودة الكبرى. الجزائر تبدأ البطولة بقوة، تحقق نتائج إيجابية مبكرا، ترتفع الثقة، ويبدأ المنتخب في استعادة شعوره بأنه ينتمي إلى هذا المستوى. وفجأة تتحول الرحلة من مجرد مشاركة إلى قصة حقيقية، قصة تعيد محارب الصحراء إلى دائرة الضوء العالمية. لكن هل يمكن أن يحدث ذلك؟ بالتأكيد، فكأس العالم مليء بقصص بدأت بهذه الطريقة. السيناريو الثاني: سيناريو المنافسة حتى اللحظة الأخيرة، لا انهيار ولا انفجار إيجابي كبير، بل صراع مستمر. كل مباراة تصبح مصيرية، وكل نقطة تصبح مهمة، وكل تفصيلة صغيرة قد تقرر المصير. وهذا غالبا السيناريو الذي تحبه البطولات الكبرى، لأن الدراما الحقيقية تعيش هنا في المنطقة الرمادية بين النجاح والإخفاق. أما السيناريو الثالث فهو السيناريو الأصعب: أن تظل الجزائر أسيرة المقارنة، وأن تلعب وهي تنظر للخلف أكثر مما تنظر للأمام، أن يصبح الماضي أكثر من الحاضر. وهنا تبدأ النتائج في التراجع، ليس بسبب نقص الموهبة، بل بسبب ثقل التوقعات. لكن حتى هذا السيناريو يحمل درسا، لأن المنتخبات الكبيرة لا تقاس فقط بما تحققه، بل بقدرتها على النهوض من جديد. لكن ماذا لو تحقق السيناريو الأول؟ ماذا لو استعادت الجزائر مكانتها فعلا؟ هنا تبدأ القصة الأكبر. لنفترض أن الجزائر نجحت، ليس فقط في مباراة وليس فقط في التأهل، بل نجحت في استعادة موقعها بين المنتخبات التي يضعها الجميع في الحسابات. ماذا سيعني ذلك بالنسبة للجزائر؟ سيعني أن إرث 1982 و2014 و2019 لم يكن مجرد ذكريات، بل محطات
داخل قصة أطول. سيعني أن المنتخب استطاع الانتقال من جيل إلى جيل دون أن يفقد هويته، وسيمنح الجيل الحالي فرصة صناعة إرثه الخاص. لكن التأثير لن يتوقف عند حدود الجزائر، لأن النجاح الكبير لأي منتخب عربي يؤثر على الصورة الذهنية للمنطقة كلها. كلما نجح منتخب عربي في المنافسة أصبح من السهل على الآخرين أن يحلموا، وأصبح من الأسهل على المواهب أن تؤمن بإمكانياتها، وأصبح من الأصعب على العالم أن يتعامل مع الكرة العربية باعتبارها مجرد ضيف في البطولات الكبرى. ثم هناك بعد آخر، البعد الأفريقي. الجزائر ليست مجرد منتخب عربي، بل أحد أهم الأسماء الكروية في أفريقيا، واستعادة مكانتها ستضيف قوة جديدة إلى الحضور الأفريقي على الساحة العالمية. لكن المفاجأة الأكبر أن الخوارزميات ترى شيئا أبعد من كل ذلك. ترى أن النجاح الحقيقي لا يقاس بنتيجة بطولة واحدة، بل بقدرة منتخب ما على بناء استمرارية، لأن البطولة قد تنتهي لكن الهوية تبقى. وهنا يصبح السؤال مختلفا: هل تبحث الجزائر عن تأهل أم تبحث عن تثبيت مكانتها؟ وهل الهدف هو الفوز بمباراة أم إثبات أنها ما زالت من الكبار؟ طوال هذه الحلقة كنا نتحدث عن الجزائر وعن الماضي وعن الحاضر وعن المستقبل، لكن الحقيقة أن القصة لم تكن عن كرة القدم فقط، بل عن سؤال أعمق: كيف تحافظ على مكانتك في الرياضة وفي الحياة وفي أي مجال؟ الوصول إلى القمة صعب، لكن البقاء فيها أصعب بكثير، وهذا هو التحدي الذي تواجهه الجزائر اليوم. الجماهير ترى تاريخا عظيما، وترى لحظات لا تنسى، وترى منتخبا صنع مجدا حقيقيا. أما الخوارزميات فترى اختبارا جديدا، اختبارا لا يهتم بما حدث بالأمس بل بما يمكن أن يحدث غدا. وربما هنا تكمن روعة كرة القدم، أنها تحترم التاريخ لكنها لا تمنح أحدا امتيازات مجانية بسببه. كل جيل يبدأ من جديد، وكل بطولة تطرح السؤال نفسه: هل ما زلت تستحق مكانك؟ وهل يبقى السؤال مفتوحا؟ هل ما زالت الجزائر من الكبار أم أن الكبار يجب أن يثبتوا مكانتهم مرة أخرى في كل جيل؟ الإجابة لن تكتبها الذكريات، ولن تكتبها الجماهير، ولن تكتبها الخوارزميات. الإجابة ستكتب على أرض الملعب، كما كتبت دائما أعظم قصص كأس العالم. ودلوقتي جاء دوركم، قولوا لنا في التعليقات ما الذي يجعل الجزائر من الكبار في رأيكم؟ التاريخ، الجماهير، اللاعبون، أم الشخصية الكروية؟ وكمان هل تعتقد أن محاربي الصحراء قادرون على استعادة مكانتهم بين كبار العالم في كأس العالم 2026؟ لكن رحلة المنتخبات العربية ما زالت مستمرة، لأن الحلقة القادمة هتكون عن المنتخب العربي الذي غير نظرة العالم كلها إلى الكرة العربية في مونديال 2022. المنتخب المغربي، منتخب وصل إلى نصف نهائي كأس العالم وصنع إنجازا لم يحدث من قبل. لكن السؤال الحقيقي: هل كان ذلك الإنجاز استثناء تاريخيا أم بداية عصر جديد للكرة المغربية؟ وماذا ترى الخوارزميات عندما تنظر أسود أسود الأطلسي؟ وهل يستطيع المغرب تكرار المعجزة؟ هذا ما سنكتشفه في الحلقة القادمة. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول كومنت أو في البايو. ويلا بينا نكتشف ما الذي تراه الخوارزميات ولا يراه معظم المشجعين. وخليك سابق، خليك AI.